السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة الرقية، قناة أبو زين للرقية والعلاج بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي العلي الأجر العظيم القدر وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جئناكم اليوم بعلاج لمرض يعاني منه الكثير من الناس، ألا وهو الانتفاخ في البطن، والألم في المعدة، وعسر في التنفس. يشعر المصاب حينما يأكل القليل من الطعام، يشعر أنه أكل الكثير من الطعام، ويشعر أنه قد شبع، ويشعر أنه بحاجة إلى الاستفراغ وعدم الراحة في النوم. هذا المرض ينقسم إلى قسمين، قد يكون روحاني وقد يكون صحي. إذا كان روحاني يتعرض هذا الشخص للرقية والقراءة القرآن والماء المقروء. ونتطرق الآن إلى الجانب الصحي مع الجانب القرآني. نأتي ببذور الكراوية، بذور الكراوية مطحونة أو بذور. هذه العشبة لها الكثير من الفوائد، تسهل عملية الإمساك المزمن، وتسهل الهضم، وتسهل إخراج الغازات وإخراج البلغم المحتبس في القصبات الهوائية، وتسهل على تنظيف القولون، وتسهل على علاج الغدة الدرقية، كما أنها تسهل على تسهيل عمل الأعصاب. من المعلوم أن هناك العصب الخطاط المسؤول عن وصول الدم إلى المعدة، فإذا كان هناك سحر أو مرض معين يمنع وصول الدم لهذه المعدة، فتقل انقباضها وانبساطها، ويقل عملها وتقل إفرازاتها. فهذه العشبة تسهل عملية الامتصاص وعملية عمل الأعصاب بشكل جيد. أيضا هذه العشبة مضرة للبول لمن يعاني من الكلية، ومفيدة جدا لضربات القلب، تعمل على تنظيم ضربات القلب. تؤخذ هذه العشبة معلقة صغيرة أو معلقة ونصف صغيرة، يوضع في كأس، ويسكب على هذا الكأس الماء الساخن، ثم تقرأ عليه ما تيسر من القرآن. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. قال من القرآن، يعني أي ما في شيء محدد من القرآن، نقرأ ما تيسر من القرآن ونشرب هذه الكأسة. لا يشترط أن تكون على الريق أو غيره، تشرب في أي وقت، لكن بشرط شهر واحد، لأن هذه العشبة تمنع امتصاص الحديد من الجسم، تمنع امتصاص الحديد إذا كثرت عن مقدارها عن أكثر من شهر. لا ننصح بها للحامل. هذه العشبة تؤخذ مطحونة أو بذرة، وستشعر بتحسن من أول يوم، وهناك أناس يتحسنون من بعد 3 أيام. نكرر هذه الوصفة لمدة شهر كامل، والله أعلى وأعلم، والله الشافي. نسألكم الدعاء لنا ولكافة المسلمين. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أبو زين من قناة الرقية والعلاج بالقرآن. السلام عليكم ورحمة الله.